احنا مشكلتنا بالاختيار. شوف، الولد والبنية من يصير اكو فرصة تبادل حواري بيناتهم يحسوها فرصة. فاحنا اغلب قصص حب هاي الاجيال اللي قلت لك عليها مبنية على الفرصة مو على الاختيار. انت ما رحت حكيت ويا البنية اللي انت رايد تحكي وياها، اللي اختارتها من بين 1000 وحده متاحة قدامك، تمام؟ كلهن بفرص متساوية انه تبادل وياهن حوار، ورحت اختارت فلانه. حلو؟ لا، انت حبيت على اساس فرصة جتك ويا وحده. فاكو مشكلة بالاختيار اصلا يعني. فهذا النقص يبقى ويا الانسان يعني بصورة عامة. وبالاضافة لانه ما عنده غير خيارات يعني، بالتالي وهذا يشوفه هو مثل ما قلت لك هو ممتع، فيضطر يحب. والاغلب من عندهم كانوا متعلقين يعني، هو كان تعلق بالمناسبة جاء اكثر من الحب. الحوار مع امرأة ممتع.